وانا خاصك تعطيني علاج فيه سكنجبير. احنا جايين لا خلي غنديروا الحلقات الاخرى اشياء اخرى، ولكن اليوم غناخذوا علاج. واخا لا نبداو بها هي الاولى قبل ما وقايه بالنسبه للبرد، نزلات البرد. هو هاد الايام كما قلت مره كنبغي نجرب راسي واش المناعه مازال عندي شويه. خرجت هاد الايام بالبروده، ولكن واخا حسيت بان البرد ضربني الحمد لله. صدقك ما خديتيش الوقايه قبل، دونك خاصك علاج طبي دابا. الان شنو كناخذ؟ جوج معالق كبار ديال زيت البليه، مع معلقه كبيره ديال العسل، مع نص بصله، مع نص حامضه، مع سنينه ديال الثوم، مع نص معلقه صغيره ديال سكينجبير، حتى المعلقه صغيره ديال سكينجبير. هادو كنخلطهم. سكينجبير بودر ولا طري؟ لا بودر. هادو كندوزهم في ذاك الخلاط الكهربائي وكنخلطهم مزيان، ثم كنورك على داك باش يخرج ليا غير فاش كتورك عليها كيطلع غير داك لو جو. هذاك لو جو كناخذ منه الا كانوا معلقات صغار كناخذ 5، والا كانوا معالق كبار كناخذ منه 3 في الليل و3 في الصباح. والحمد لله انا اليوم جاي عندك شويه الصوت ديالي مقادد، هذا العطيس ناقص شويه، الكحبه ناقصه شويه. هذا فقط يعني اشهد الله سبحانه وتعالى ان هذا الشيء اللي خديت هذه الايام، والحمد لله انا كنتمتع بالصحه ديالي. لا الجميل ان الانسان ياخذ بحال هذه العلاجات او بحال هذه الطرق هذه كوقايه في البدايه. صح. لان الانسان ملي كيمشي صافي وي ملي الانسان كيمشي حتى فريمون كتجي ديك نزله البرد وديك التبوريشه وما الى ذلك، حنا كاين اللي كيجي الحلاقم تما كيدخلوا العلاجات الطبيه وما الى ذلك. صح. ولكن هاد الطرق هذه ربما كوقائيات، كيف بزاف ديال السيدات اللي خداو واحد العلاج بحال ديال الثومه وزيت الزيتون، خداو كوقايه في البدايه، ان كترقد الثومه في زيت الزيتون كتخليها واحد تقريبا مده ديال 15 يوم وكتخليها كتاخذ غير داك الزيت ديالها. وكنت ديجا سولتك انا كياخذوها كوقايه باش الوليدات يديروا على نزلات البرد وغيره، ولكن ملي كنصابوا فعلا بالبرد اولا بالحلاقم اولا شي حاجه ما كاينش ديك الساعات، خاصك فريمون تمشي تشوف الطبيب باش تاخذ العلاجات ديالك، ولكن كوقايه ممتاز. نعاود معك دونك مع 2 معالق صغار ديال زيت البلديه، معلقه كبار وي كتبت لك، معلقه صغيره ديال العسل ولا معلقه كبيره، نص معلقه صغيره ديال الحامض، عسل الحامض شنو نص بصله ونص حامضه وسنينه ديال الثوم، ونص معلقه صغيره ديال السكرينجبير حتى المعلقه صغيره، وكنخلطهم في الخلاط. الا خدينا المعلقات الصغار كناخذوا 5 ديال المعالق صغار، خدينا المعالق كبار كناخذوا 3 ديال المعالق كبار. صح.